السهم ده محقق نسبة ربح 64% في أول جلسة تداول ليه بعد الاكتتاب، وده موقفي وأنا محقق نسبة ربح 64% في أول جلسة تداول في السهم ده. تمام؟ أنا مهندس أحمد، وكمل معايا الفيديو ده للنهاية عشان تعرف إزاي ممكن تحقق مكسب زي ده في البورصة المصرية. بس قبل ما نكمل الفيديو ما تنساش إن أنت تصلي على النبي قبل ما تكمل الفيديو. إحنا النهاردة هنتكلم عن الاستراتيجية التالتة بتاعتنا للربح من البورصة المصرية. تمام؟ وهنتكلم عن الاكتتاب. زي ما انت شايف كده، دي اول جلسة تداول بعد ما السهم ده تم الاكتتاب فيه، ومحقق نسبة نجاح او نسبة ربح 64% في اول جلسة تداول بس. تمام. انا جاي النهاردة اقول لك على 3 طرق تقدر تكسب منهم من موضوع الاكتتاب ده. اول طريقة نسبة نجاحها حوالي 90%، ان انت هتحقق ربح. تمام. نسبة النجاح بتاعك ممكن توصل 90%. تاني طريقة انت كده كده كسبان بنسبة 100%، مش هتخسر. تمام. تالت طريقة انت لا اما هتكسب، يعني نسبة نجاحك بنسبة 100%، لا اما هترجع فلوسك تاني. تمام. تعالى بقى نبدأ نتكلم في اول طريقة. اول طريقة ان انت تشارك في الطرح الاولي او الاكتتاب الاولي لسهم معين. يعني ايه يا باشمهندس احمد؟ يعني عندك سهم ديجيتايز، ده سهم ما كانش موجود في البورصة المصرية، وبدأ ان هو يدخل البورصة المصرية ويبدأ التداول عليه. تمام. ده الطرح الاولي. فكل الاكتتابات دي بنسبة 90% بتحقق نجاح زي ما انت شايف كده في اول جلسة تداول. طب ليه يا باشمهندس احمد انت بتقول في اول جلسة تداول؟ لان ببساطة في اول جلسة تداول في ناس كتير بتحب انها تجرب السهم، في ناس كتير بتبقى مستنية انها تتداول على السهم في اول جلسة تداول. تمام. بيجربوا السهم ويشوفوا الدنيا فيه عاملة ايه وكده، فده بيعمل طلب كبير قوي على السهم زي ما انت شايف كده، وبيحقق نسبة نجاح ممكن تعدي كمان 100%. وده شفناه كتير ولسه هنشوفه، وشفناه كتير زي اسهم زي طاقة وزي اي فاينانس واسهم كتير جدا. اول ما بتنزل لاول مرة بيحصل عليها النجاح ده. تمام. طيب وانت ليه يا باشمهندس احمد بتقول بنسبة 90%؟ لان مش كل الاسهم اللي بتنزل في الاكتتاب في اول جلسة بتحقق النجاح ده، في اسهم بتخسر. تمام. في اول جلسة تداول عادي. طب انا يا باشمهندس احمد اعرف ازاي النقطه دي؟ اعرف ازاي اذا كنت هكسب او مثلا هتعرض للخساره؟ هقول لك مثلا ان السهم زي ده لو كان خسر انا كنت هخسر عادي، بس كمني انا عارف ان مثلا معظم الاكتتابات او بنسبه 90% او 99% كمان من الاكتتابات اللي بتدخل البورصه بيحصل عليها الكلام ده في اول جلسه. طب يا باشمهندس احمد يعني السهم ده لو كان خسر انت كنت هتخسر؟ هقول لك عادي. بس في حاجه بقى، يعني مثلا الطريقه الثالثه اللي انا جاي اقول لك عليها، بس في حاجه بقى الطريقه الثالثه اللي انا جاي اقول لك عليها انا تخطيت الطريقه الثانيه. الطريقة التالتة اللي أنا جاي أقولك عليها إن في أسهم أنت بتقدر ترجعها لو هي خسرت. تمام. بيبقى موجود في الطرح بتاع السهم إن أنت مثلا لمدة شهر لو أنت عاوز ترجع السهم وتاخد فلوسك تاني كاملة بدون أي نقصان تقدر ترجعها. فأنت وأنت بتقرأ النشرة أو الطرح، نشرة الطرح بتاع السهم، دور على النقطة دي. تمام. لو هو قالك ان انت مثلا لو خسرت تقدر ترجع الاسهم بتاعتك وتاخد فلوسك، يبقى انت تقدر تدخل في السهم ده وانت مطمن وعارف ان انت لو خسرت او السهم ده خسر انت هتقدر ترجع فلوسك بدون اي نقصان وبدون اي مشاكل. تمام. بس تتأكد ان المعلومة دي او النقطة دي موجودة في الطرح بتاع السهم. تمام. يبقى احنا كده اتكلمنا على اول نقطتين، وخلي بالك ان انا في الاستراتيجيه الاولانيه دي انا بقول لك ان انت بتشارك في الطرح الاولي اللي هو شركه بتخش لاول مره البورصه المصريه، سهم بيتم التداول عليه لاول مره في البورصه المصريه. في حاجه او في فرق ما بين الاكتتاب وحق الاكتتاب. حق الاكتتاب ده سهم اصلا موجود في البورصه المصريه. تمام. بس الشركة حبت انها تزود عدد الاسهم بتاعتها او تزود رأس مالها، هو اصلا اسمه اكتتاب زيادة رأس المال، او تزود رأس مالها فبدأت تبيع جزء تاني من الشركة على هيئة اسهم. تمام. حق الاكتتاب ده برضو في نقطة منه، مش كله، في نقطة منه انت ممكن تكسب منها بنسبة 100%. تمام. بس دي هخليها لاخر الفيديو. يبقى تاني انا باكد ان انت بتشارك في الاكتتاب الاولي او الطرح الاولي، مش حق الاكتتاب. انا هنا بتكلم على الاكتتاب الاولي مش حق الاكتتاب عشان الناس ما يختلطش عليها الامر. طيب هيجي واحد يقول لي يا باشمهندس احمد انا طيب عاوز اعرف ايه هي الاكتتابات اللي جايه عشان اشارك فيها وازاي اشارك فيها. تمام. اقول لك ان الاكتتابات اللي جايه انا كده كده هنزل لك فيديوهات عن كل اكتتاب هينزل وازاي تشارك فيه، وانا كده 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 ان شاء الله هشارك فيه وهوريك ازاي تشارك فيه. طيب مثلا لحد ما الفيديو ده ينزل انا هوريك ازاي تشارك في الاكتتاب. طريقه الاشتراك في الاكتتاب من على تطبيق صندر، هسيب لك لينك تطبيق في وصف الفيديو.
طريقة سهلة وبسيطة جدا. زي ما انت عاوز تشتري اي سهم او الطريقة اللي انت بتشتري بيها اي سهم هي نفس الطريقة اللي انت بتشارك فيها في الاكتتاب. يعني مثلا لو فرضنا ان السهم ده لسه بيتم الاكتتاب عليه، فهتخش على كلمة شراء، تمام، وشراء السهم عن سعر محدد مثلا، وتختار مثلا عدد الاسهم اللي انت عاوز تخش بيها، بحيث ان عدد الاسهم ده يكون اقل من الحد الادنى في التداول. حلو كده. انا كده عامل فيديو وانا بشارك في اكتتاب سهم ديجيتايز ده، هسيب لك برضه لينك الفيديو، هيكون برضه موضح ليك احسن من كده. بس في حاجة بقى عاوز اقولك عليها، وانت بتشتري او بتشارك في التداول او بتشارك في الاكتتاب، في حاجة اسمها تخطيط الاكتتاب. يعني ايه يا باشمهندس احمد تخطيط الاكتتاب؟ يعني مثلا فرضنا ان في مثلا مليون سهم الشركة منزلاها، وفي طلبات شراء، يعني الناس دخلت عملت طلبات بمثلا ب2 مليون سهم، يبقى كده الاكتتاب اتغطى مرتين. وانت مثلا كنت عاوز تشتري 100 سهم، يبقى انت كده هتشتري 50 سهم، تمام. طب لو الاكتتاب اتغطى 3 مرات، يبقى انت كده ال100 سهم اللي انت كنت حاططهم الشركة هتديك منهم مثلا 33 سهم بس. طب لو الاكتتاب اتغطى 4 مرات، يبقى كده الشركة هتديك من 100 سهم اللي انت كنت عاوز تشتريهم 25 سهم بس، تمام. دي حاجة لازم تكون عامل حسابها في تخطيط الاكتتاب. في العادة الاكتتاب بيتغطى مثلا 5 مرات 6 مرات او ازيد من كده، فدي نقطة اعمل حسابها وانت بتشارك في الاكتتاب، تمام. مش كل الاسهم اللي انت هتحددها هي الاسهم اللي انت هتاخدها، هتاخد اسهم حسب تخطيط الاكتتاب. نيجي بقى لاخر نقطة في الفيديو ده، وهو ازاي ان انت تقدر تكسب من حق الاكتتاب بنسبة نجاح 100%، وانت متأكد ان انت هتكسب يعني بدون اي مشاكل، وانت متأكد ان انت كده كسبان، تمام. في حق الاكتتاب مثلا الشركة معاها مثلا مليون سهم وعاوزة تزود عدد الاسهم او تبيع جزء من الحصة بتاعتها. يعني مثلا لو فرضنا ان كل الاسهم اللي موجودة في البورصة المصرية بتمثل حوالي 10% من قيمة الشركة، فالشركة حبت انها تزود رأس مالها فهتبيع 10% كمان. وفرضنا ان سعر السهم في البورصة المصرية 10 جنيه، فالشركة ساعات مش دايما زي ما بقولك كده، ساعات لما بتيجي تعمل حق اكتتاب بتديك مثلا السهم ب8 جنيه مش ب10 جنيه. يعني هو السهم سعره في السوق 10 جنيه، بتديك انت السهم ب8 جنيه. انت مين؟ انت واحد تمتلك اسهم في الشركة دي، فبتديك السهم ب8 جنيه، تمام. الشركة عاوزة تكسبك، فبتديك السهم ب8 جنيه مش ب10 جنيه زي الناس. ده بشرط ان انت تكون بتمتلك اسهم في الشركة دي. حلو كده. ففي الحالة دي يا باشا انت تشارك في الاكتتاب او حق الاكتتاب وانت مطمن، لان انت بتاخد سهم سعره ب10 جنيه، الشركة بتديهولك ب8 جنيه، تمام. فدي الحالة الوحيدة او الحالة اللي انت بتضمن فيها ان انت هتكسب 100% من حق الاكتتاب. حلو كده. انما لو حق الاكتتاب هيديك السهم عادي زي ما هو في سعره في السوق، يبقى انت كده يعني انت بس كل اللي انت بتعمله اللي انت بتزود محفظتك او بتزود عدد الاسهم بتاعتك في المحفظة، ما فيش اي استفادة. الاستفادة الوحيدة من حق الاكتتاب او الاستفادة ان انت ضامن ان انت هتكسب فيها بنسبة 100%، زي ما قلت لك كده، لو الشركة هتديك السعر السهم او هتديك السهم بسعر اقل من اللي موجود او السعر اللي اقل من اللي بيتم التداول عليه، دي الحالة الوحيدة اللي انت ضامن فيها نسبة الربح او نسبة المكسب بنسبة 100%، تمام. دول الثلاث طرق اللي انت تقدر تكسب منهم من الاكتتاب. وزي ما انت شايف كده الاكتتاب ده موضوع مربح جدا، ويعني في اسبوع فاهمني، انا شاركت في الاكتتاب وحققت نسبة نجاح 62% في اسبوع. انت متخيل المكسب؟ يعني حاجة في كمية السهولة وكمية الامان مفيش احسن من كده بصراحة. فلو انت حابب تعرف ايه هي الاكتتابات اللي هتحصل في البورصة المصرية، انا كده كل اكتتاب هنزل لك، هعمل لك قائمة تشغيل على القناة بتاعتي، قناة مهندس احمد، هنزل لك عليها كل الاسهم اللي هيتم الاكتتاب عليها، تمام. فكل اللي عليك انت تتابع معايا على القناة بس. اتمنى اكون قدرت افيدك في الفيديو ده. لو في اي حاجة مش واضحة بالنسبة لك ممكن تسألني في التعليقات، تمام. ما تنساش بقى تصلي على النبي قبل ما تقفل الفيديو. سلام.